السلام عليكم خوتي العزاز، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم اخوتي كتواجدوا في مواقع كبيره. كاينه واحد الدار 117 ديال المترو كتباع محفظه. الدار ديال المشروع فيها 13 appartement ديال الكراء، فيها 13 appartement ديال الكراء وعندها lavage خدام، الحي نقي، التجزئة جات محفظه. الدار كبيره، 13 appartement ديال الزوفريين، عنده معدل داكشي راه حقو طريقو معدل، مسكسفه، مصلوحه، مفينيه كاملة بالكاميرات ديالها كاملة مراقبه، عامله من التجارة ديال الكراء. الدار ديال المشروع عندك الكراء و lavage ديالها خدام، جات على الشارع كبير، التريطوار كبير، والثمن ديالها الثمن مناسب، ماشي الثمن كبير. lavage هو هذا اخوتي، فين هو الدار؟ هي هادي، عندها جوج ديال الواجهات كاملة سراجم، هي فين هي الدار؟ كبيره، دار كبيرة ما شاء الله، عندها التجارة ديالها. صافي، الدار ديالها هي هادي، فين هي lavage خدام، lavage اخوتي خدام، lavage خدام ما شاء الله. و 13 d'appartements ديال الكرا كيكري كاريهم من الدار ديال الرونو عين الزوافريه، بالكاميرات ديالهم وب installation ديالهم، داكشي معدل حقو وطريقو، مصلوحه فين هي تخص ليها كاملة مكريه، ما عمرها كتخوى. كيكري عندك الناس ديال الدار ديال الرونو، ديك نعمل ال câblage، دراري الزوفريه نقيين، ما كاينش مشكل مره. الدار نقية خوتي هنايا ومحافظه، 117 ديال المتر، يعني 13 appartement د الكرا وعنده lavage، راه كتدخل والو والو، كتدخل واحد 3 منايل، اكثر من 3 منايل شهريا كتدخلها ديال الكرا. والشارع ديالها هو هذا كما كتشوفوا اخوتي. الدار هي هادي، الثمن ديال اخوتي مولاها كيبيعها 250 مليون اخر ثمن.